بابا، انت مو ما تحكي ويا ماما؟ اي، ما احكي ويا ماما اني. ليش؟ شنو سببها ليش؟ انت شنو بهذا السؤال؟ لا بابا، مو اقول. بنين، بابا معك بهاي الاسئله. وانا اسف جدا جدا جدا. بنين، تقومي تلعبي بالالعاب لا والحسين اموتش تموت، يلا قومي. اي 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 اي، نسول نسول عليك. اي بابا، ايش بيك تصيح؟ هسه رايحة، خل اخابر ماما، ما طول بابا ما موجود. الو، ها ماما، شلونك؟ الو امي. هلا بيك ماما. انا امك امي. اي امي، حاقر وياي. حقل وياك؟ شنو الحكي هذا؟ من عندهم هذا الحكي؟ يلا هسه حدث اخوان عليه. يعني هذا مهدو بعدين وياه فوق ما مطلقك ومخليك يمنه يقتل بالبنيه هاي الطفلة الصغيره، شنو ذنبها هسه هاي الطفلة؟ يلا، ما صار شي، okay، ما صار شي. واذا مطلق اختنا، شوي اسلوبك على كيفك. غير عندك اسلوب خايسة. عباس، ايش تحكي؟ لا ابن عمنا ولا شيء، وهسه انا رايح له وارد اشوفه شلون مهدي اليوم. طبت العياله فرغ والشارع للزلم. ما انت شنو فيلمك؟ يعني فوق ما مطلق بنتنا وماخذ البنية وطيناك اياها وبالمحكمه وطيناك اياها تقتل بالبنيه، شنو فيلمك انت؟ انت تدري انه ما ابن عمي الزمك اشقك اثنين. بقول لك افتهمنا، والله افتهمنا، ورب العزة افتهمنا. حتى لو ابن عمي مو ابن عمي، اني بعد كل شيء ما توصل حدا وتجي تصيح ببيتي، هذا ما مقبول من عندك. اتفضل اطلع برا. هذا حكيك مو استاذ مهدي؟ انا رايح ويصير خير ان شاء الله.